فالذي يقل حبه لله وتعلقه بالله تكون العبادة عليه ثقيلة، ولو كانت يسيرة تكون ثقيلة، وإنها لكبيرة يعني الصلاة إلا على الخاشعين تكون ثقيلة العبادة عليه. أما المنيب إلى الله عز وجل فإن العبادة تكون خفيفة عليه لذيذة له، لا يحب أن يفارقها. نعم. ولهذا يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله عبارته المشهورة: إن لله جنة في الدنيا من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. جنة الله التي في الدنيا هي ذكر الله عز وجل وعبادة الله والاشتغال بالعلم النافع، هذه جنة الله في الدنيا.